السلام عليكم وصباح الخير عليكم. السلام عليكم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. القهوة تاعي في الصباح. اليوم راني نايضة شوية ماشي بكري، هذه انا بانت لي بكري، نجي نايضة شوية. اليوم عندي دي طرافو في الدار، الوغ راني نايضة شوية بكري، ماشي شوية نوض على انا في الصباح نسمع السديس القرآن الكريم. نحس روحي بصوت السديسة، نحس براحة تامة، راحة مانيش عارفة، راحة مع هذاك الجو في الصباح. كيما شتو كي تكون نصب تعاود الحالة تصحى شباب فريمون هذا الجو ما شاء الله. القهوة تاعي انا نشرب قهوة كحلة، نشربش كاع قهوة حليب، ما نقدش كاع قهوة حليب. خطرات اليوم راني نادا جيعانة، راه في خاطري شوية تاع الخبز المعجون با بلوس، ما ناكل والو، ما نقدر ناكل حتى حاجة في الصباح. ولا با راهي يوجعني الخبز تاع راهي شغل كرشيت توجعني، يوجعني في الوغ راني اسيي ندخل خبز القمح الكامل، ما نقدلهش ما يجينيش بنين، بصح اسيي ندخله في الماكله في الخبز في الخبز. نديرو سيتو، هذا ما كان شويه خبز بالاخر، هذا ما كان. واني عيانه، راني صابحه لافو تاعي ايام بعد. بون درك عاود ساي سي بون ضبط راسي. الصباح كنت شويه بصح درك سي بون. عاود ديريكسيون الكوزينه. اليوم الفطور، اليوم غادي ندير ان شاء الله اليوم الخميس كوم جودي، اليوم غادي ندير الحريره وندير بان فوغي، نرافقها مع بان فوغي خبز فطائر، ماشي فطائر هما سوسون، ماشي دو شونسون ولا خبز، هما كما الخبز بصح يجي شباب. شوفوا معنا دوك نشوفوا. بون نديرو كاس تاع الحليب دافيه، نعاود نزيدو كاس تاع الماء، هي الكونتيتي اللي كيبان اللي عندها بزاف دير بزاف، كان اللي عندها شويه على معلقه ونص تاع الخماره خاطر راه كاين البرد. الوغ بالسيف نزيدو الاخر السكر باش يعاون باش تخمر بالخف. بون كثرت صافي صايي. بون نديرو السوائل نص، ماشي نص كاع كاس، هذا كاس كبير. عندك كاس تاع لاتاي، كاس تاع لاتاي صغير، انا مدا كاني عارفه شحال. الوغ هكا نزيدو شويه سي بون، هذا ما كان. نحركو شويه، تبغوا تخلوها تخمر، انا ديريكتومون غادي نخدمها، ما غادي لا نستنى لا والو، راني صاي. بون قلنا السكر، الزيت السكر، الفارينه والحليب، الزيت. بون دروك نبقاو نزيدو في بون نزيدو بيضه. كاين اللي يدير غير الابيض، انا نبغي هذاك باسكو الصفر ما غاديش نسحقها، نبقى سهله نديروه في وسط الخبز وصاي. كاين اللي يعاود يخلي الصفر يدير فيه سي بون. نبقى نزيد في الفارينه، غادي نبدا بهذه، هذه عارفه بلي ما غاديش تقدني، غادي معليش نكبها كاع. ندير شويه ملح الملح بون، ونبقى نلم فيها حتى تولي اون بات ما قاصحه، ما شتو تاع خطيفات تاع البيتزا كيما هكاك. من بعد كي بون هادي لاباط كي كملنا معاها، كي كملنا لا بقيت تبقاو تزيدوا في لافارين حتى بوغ اوبتينير اون بات كيما هكا، باش تحصلي على عجينه. شوفي كي دايره هادي، ما مدلوكه ما والو، هادي انا ندير لها كيما هكا سي بون، خليها شويه هي روحها تبقى هكا تولي لك رطبه. هادي لا روسيت ريوسي بوغ الخبز الفوغي، هاد صوالح ماشي بوغ لي. كاين روسيت تاع لي سالي ماشي هادي تجي طريه، لي سالي جو كروكون، خاصهم اون بات. دوك من بعد لا سيمين بروشين ولا ندير لكم لا روسيت تاعهم. بون
كوم اليوم الخميس انا عندي ندير فيه لو ميناج توتال، ميناج تاع الدار كاع، باش الويكاند نخرج، الويكاند نبغي نخرج فيه، نبغي نمشي لسامدي نمشي نشوف الحوانيت طوندونس المواعن جدد، القش جديد، ها انسي دو سويت. هاد الخطا ان شاء الله نمشي واحد الحانوت كثر غير الدراهم. بون اليوم انا الخميس نوض ماشي بكري نوض ولادي معاهم، نطيب لهم القهوه، نعاود نزيفطهم، نعاود منين نرقد، باسكو انا جو باس لي نوي بلونش، نبات قاعده مع ولدي، الوغ ما نقدش الصباح نوض بكري ونوض امبوسيبل، خاصني نريح، خاصني باش نوض. الوغ لو جودي قلت لكم عندي لو ميناج توتال، انا كيما هكا معتمده هاد الطريقه دوبي هذه واحد 4 سنين هكاك ولا 3 سنين. الخميس نخدم كاع الميناج تاعي، المواعن كلشي، نجبد لا كويزين، نسيق كاع الدار، نغسل كاع قشي، كلشي نقص، باش قلت لكم لو ويكاند جو سخي نكون نشوف صوالح اخرين اوسي، نكون ليبر، نقري ولادنا في اوقات الفروض، ما نكونش لاهيين مع التخمال، مع الميناج انسي دو سويت. نعاود نتلاقاو كي تخمر ونعاود نتلاقاو. بون نعاود نولو نشوفوا لاباط كي خمرت، كي شويات ما شاء الله. شوف صاي سي بون هكا، نديرها كيما هكا، معليش نديكازيوها حتى هي. بون نديرو هاد البابي، نجيبو الزيت توجور في يدينا، الزيت تعاوننا هكا باش نقد نرفدها، باش نقد معليش كواليس هادوكا بون نرفدو حبه صغيره هكا، نديروهم دي بتي بان فوري. شوفوا مليح، ندلعو هذه هنايا باش ما تجيناش هكا فريمون. سي بون ندير هنا شوفوا كل واحد والحشو اللي بغا، الحشو اللي بغيتو. بون هذا هنا فروماج طارتيني، اللي عندك فاش كيغي، عندك شيزي، ديري غير الفرماج نورمال، هذه ماشي شرط عليك ديري هاد الصوالح ولا نورمال، ما عندكش عادي. سناشو ندير زيت هكا في يديا. بون نديرو في الاول الفرماج باش ما خاطر نديروه هو الاول باش ما يذوبناش، صديق ما يعاودش يخرج من العجينه. نعاود نديرو اللحم نتيا، وشوفي على باليش انا، شوفوا نتوما شحال الاخر. نعاود نديرو وحده تاع قوده، عندك ما عندكش قوده، عندك ما عندكش نورمال، بصح يجي شبه، معليش ما عندكش عادي. بون شوفوا هنا بزاف صافا هكا، شويه نزيدو شويه فرماج بالك، نو هكا اللحم بالك، لا سي بون اللحم باش ما تجيش، ما ناكلش غير الخبز، ناكل شويه هاك شويه كومام. بون نبلعوها مليح، نبلعوها مليح هكا. نديرو هاد لا بتيت بول، نعاود نديرو. بون ما جبتش سناتو دقيقه، نجيب الماء سناتو، عاود نديرو هكا. شوف الماء هكا، الماء نعاود نديرو الجلجلان، نديروها بالجلجلان. سي بون هاهي هادي سي بون، نديروها في البابي فيلم ديجا راها في ديالها تخمر. سي بون دوك نعاود هكا هديه نديرو اون دوزيام، هادي نعاود ندير كيما هكا، معليش هذاك الجلجلان الزوجه نديرو حنا 3 تاع الانواع، نديرو واحد وانتيا واش عندك باغ اكزومبل. قلت لكم الفرماج ما تقيدوش بهذا، هادو كانوا عندي، ما تقيدوش باللي كان عندي، انا ما كنتش كاع ماشي ندير هذا اليوم، مي نديرو شويه لحم نتيو بيان سور ناكلو هنا شويه، نكثروا شويه هنا، ديري وحده كيما هاك. سي بون ونبلعوها، نبلعوها، نعاونو روحنا توجور بالزيت. لاباط راها شابه، راها مليحه، بصح توجور نعاونو يدينا. سي بون هنا خاصنا نبلعوها هكا باش ما يذوبنا لا فرماج لا والو. بون كيما هكا نعاود نرفدو هادي لا بتيت بول، نديروها في الماء هكا، نعاود نديروها في السانوش. سي بون شوف هكا سي بون، مشى لي كاع معليش. سي بون هكا. بون كالي يدير الصفر تاع البيض، كالي يدير
كل واحد وكيفاش، كل واحد غادي ندير وحده بون. هادو درتهم غادي نكملهم، هادو درتهم كاع فوغي. غادي ندير لبنتي وحدينا بالفرomاج، تقدري ديريهم بالفرماج، ما تاكلش هي اللحم، غادي نديرها بالفرماج ويجوا شابين ويجوا بنان ويجوا كي يطيبوا. نعاود نوري لكم كي يطيبوا، نوري لكم كي جاو دايرين. سي بون شو هما دومين خرجوا من الكوشه، هما هادو هما هنايا جاو شويه كبار، تصغروا دبر راسكم كوم ان. بون انا نبغي تاع هادو تاع هادو سي بون، خليهم يبردوا شويه خاطر حنا دوك ما نبقاوش تاكلوا كيما هكا. بون هذا انت تبغي تطلي فوقه زيت الزيتون كوم انا نبغي زيت الزيتون فوقها، تقدري تطلي فوقها زيت الزيتون سي تو هكا. تقدروا ديروا فوقها انتيا واش عندك ديري فوقها الزيتون. قلت لكم تقدروا ما ديروش الماء كيما درت انا، ديروا الجون دوف بلس جون دوف بلس كسمو بلس الزيتون فرomاج غابي. انتي واش عندك انتي ولا موين تاعك كيما هكا يجي شباب من الداخل بالفرماج ويجي شباب يجي تري بون. دوك بعد نحلها لكم ونوريها لكم. بون باقي لي هادو نزيد نطيبهم. هادو درتهم الصغار هادو بالفرomاج، هادو وحده جو بونس بلا فرomاج والله ماني عارفه كي دايره. ايوا من بعد وي شوفوا ها هذا من الصباح وانا نخمل، من الصباح وانا من الصباح وانا نخمل. هاليكم كوزينه وتوجور الربله فيها. هاليكم شوفوا هاد الساجاج نوريه لكم. جو سي با اسكو تكونوا هو فيه بون جو سي فيه كيما هكا فيه لي زيتاج، ماشي انا ما عجبنيش فيه مش عارفه. بون اللي تمشي تشري هو فيه بزاف تقدري ديري قشك كاع مي نو ماشي 200 حتى تما. انا البارح شفت وحدينا شابين مارك هذا تاع ايطاليا بصح ماشي كيما هذيك بهذيك الجوده تاع الاخرين دايروا 450 450 هكاك حتى من 4000 حتى 450. هذا شي تاع 3000 بس 300 مي لا ماشي تاع تما. الوغ الاخرين بتاعنا على هذا سي بون باش وحده تكون بالك الصباح وانا نصبر. بون ها هذا شو كيطاب. شوفوا كي جات شو جا من الداخل بغيوش شو كي داير من الداخل. بون هذه هنايا هذه ما كثرت فيها اللحم ليسونسيال. هذا دي بتي با تبغي انت ديريه صغير باش يخرج لك كونتيتي كبيره. انا باقي لي 3 واحد اخرين ستادير هذيك لا جو سي با شحال تاع الفرينه والله ماني عارفه. المهم خرجت لي صافا هذه وحده سا سوفي وحده بزاف. ومع الحريره انا توجور هادو ندير معها الحريره وهذه شابه الحريره خطا جاي نعطيكم لا غوسات افيك اون سالاد سي تو الحمد لله. هذا ما كان بون ولا فين كونت. المهم هاد اليوم كملنا من ربي هاد العام 2021 نتمناو يدخل علينا بالخير. الحاجه اللي راكم نتمنيها ان شاء الله يا ربي تلحقوها. نتمنى للوالديه ان شاء الله يا ربي البوم ان شاء الله الغنى والهنا السعاده والصحه لكل الناس. خوتي الجواريني صحاباتي اختي نتمنى لها يا ربي ان شاء الله يا ربي هاد العام يعطوها السكنه. ندعو معها ان شاء الله يعطوها السكنه. بليس نتمنى لخوتي لي جان كاع ان شاء الله يا ربي نتمنى لهم لا ريوسيت النجاح في العمل تاعهم في كل المجالات. لبناتنا كاع النجاح في الدراسه. واسم تاني واش نتمنى. واخيرا الى زوجي نتمنى له سنه سعيده يا ربي يكون بلان دو ريسي بلان دو بونور. نتمنى له هذا العام يكون فيه كل النجاحات. نتمنى له كل الخير ان شاء الله يا ربي. والصحه هي كل شيء. الصحه كي تروح سي بون كل شيء راح. نتمنى يا ربي هذا ما كان يكون هذا العام ان شاء الله ما نزيدوش كاع نشوفوا هذه كورونا اللي كرهت لنا حياتنا. وعام سعيد وباي باي والعقبه العام الجاي ان شاء الله يا ربي. حنا ما نديروش لا طاقه هاد الصوالح نو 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 ما كانش عندنا. هما يحتفلوا بالصوالح حنا ما يحتفلوش حتى حنا ما نحتفلوش بصح العام سي نورمال باسكو حنا نتمشاو بال 2021 ان شاء الله هذا العام يكون سعيد وكل الامه الاسلاميه ان شاء الله وكل الامه العربيه وكل الجزائريين. باي باي.